اتفضل تمام يا ست كل. اتفضل يا يعني فندم. يعني هنكمل قصيدتنا، هنقول للأم مين زيها في الدنيا بحق، مين في حنانها تشوف عينيا، كل أملها إنها ترضيني وتجيب لي الدنيا دي في إيديا، تحرم روحها عشان تديني، تعطش بس عشان تسقيني، تتعب علشان تفرح بيا، لا يهمها نفسها ولا دنيا، وعايشة تخاف من الدنيا عليا، كل ما بكبر قدام عينها يكبر خوفها عليا زيادة، عمري ما غبت، عمري ما غيب عن بلدي وشايله هموم سنين كالعاده، صاحيه من الفجر بتدعي لي وهي دموع حضن السجاده، اني ما اشوفش في يوم ولا دمعه واني اعيش العمر سعاده، نعمه كبيره عليا يا امي عايش بيها بفضل رضاكي، ما انت وصيه رب العزه اللي كتب على الجنه خطاكي، انت ملاكي وحبه عيني، فان قصرت في يوم سامحيني واعرفي اني ماليش الاكي، ربنا ربنا يما يديمك ليا، ياللي حياتي بفضل رضاكي، ياللي في قلبك عايش قلبي وانت في قلبي ليلا تزيدي، مهما قابلت كتير حبيتهم، مهما ملكت الدنيا في ايدي، مهما العمر حلو في عيني وما فيش يوم الا وكان عيدي، مهما فرحت ومهما اشتقت، مهما قابلت في ناس وفرقت وبان صوت ضحكتي او تنهيدي، دايما حب الأم هيفضل جوه في قلبي جوه وريدي. الله كل الله، سنة طيبة وكل أم بخير. وحضرتك بكل خير يا رب، ومتشكرين أوي لحضرتك جميلة يا ست ومداخلة دوت، جميلة جميلة ما شاء الله بصراحة. عليك.